اتمنى له كل توفيق. لكن فكرة ان مصر اصبحت دي انجازاتها، واصبح المتحدث العسكري بيكتب مقال فيها قصة نجاح، ده اعظم، ده اللي بيتحققه مصر، ده شيء حقيقة يوضح قد ايه احنا بقينا صغيرين قوي يا سيد. بمناسبة الاعلام ذكر الاعلام، يعني كان في شخص محترم اتكلم عني، نقيب الاعلاميين، وجه لي رسالة، وهو الاعلامي حمدي الكنيسي. قال تعال نشوف بس الاول الحتة دي هتعجبكم قوي قوي يا جماعة. تعال نشوف وعد، يعني المذيع اللي كان عامل معاه اللقاء قال له ايه. اذكر حضرتك يعني معتز مطر اللي ما عندوش حاجه دلوقتي غير مهاجمه الدوله المصريه، ما بنتكلمش على اشخاص، طول الوقت بيهاجم الدوله المصريه، القوات المسلحه المصريه. معتز لما كان بيقدم برنامج محطه مصر في مودرن زمان، كانوا يجي له اي خبر كده، لا يا جماعه الجيش هيزعل من الخبر ده. هو ده نفسه معتز مطر اللي كان بيحسس من بعيد، هو ده اللي كل يوم ما عندوش غير انه بيهاجم الدوله المصريه والجيش المصري. مش دي الحته المقصوده، الحته التقيل جاي ورا، الحته بتاعت استاذي استاذ حمدي الكنيسي جايه دلوقتي المهمه لحضرتك. وانا طبعا مش محتاج اقول لك انه اتحداه واتحدى اللي مشغله واتحدى كل القنوات دي ان يجيب حد يثبت اللي بيقوله. اتحداه اهو، اي فتي وخلاص. حقيقه يعني بكل تواضع، لمن ينسى كنا البرنامج الوحيد والمذيع الوحيد اللي المجلس العسكري وقفوا على الهوا في عز الثوره. تخيل يا مؤمن، في عز الثوره وقف البرنامج على الهوا، وساعتها CNN اتكلمت، والبرلمان البحر المتوسطي ومجلس الشعب استدعاني وعمل جلسه استماع، والمجلس العسكري واقف على الهوا، اللي هو بيقول لك كان بيقول كذا وكذا وكذا. سيبك من الكذب والتخريف، مش ده القصه خالص. بس على ذكر ده فكرني، يعني لما قال كده قلت يا اخي الايام، لسه المشهد ما جاش. هجيب لك مشهد انا قلت ايه عن نزول الجيش، يعني ربنا وكأنه بيحكي اللي حاصل النهارده لينا كلنا. تقريبا ده كان في اكتوبر نوفمبر 2012. في حالة الفوضى ايه اللي هيحصل؟ تخيلات حضراتكم، مش هنتكلم على الدنيا لا قدر الله هيحصل فيها ايه في الفوضى، هيتم التعامل مع الفوضى ازاي؟ الجيش ينزل، صح؟ مش ده اللي هيحصل؟ طيب في حالة ده حدث، لا احد كاسب، الكل خاسر، الكل خاسر، الكل خاسر. اعتقد رسالة لا تحتاج لتوضيح، الكل هيخسر. الحكاية هتختلف كثيرا كثيرا، ربنا ما يكتبها علينا. وربنا ليه حكمة وكتبها علينا. على فكرة ده في الشهرين اللي شغلت بيهم في قناة الإخوان، في قناة مصر 25، كنت أحذر من المشهد المأساوي اللي بنعيشه كلنا، كله بيدفع الثمن. بعيدا عن البرنامج الوحيد اللي اتوقف، يعني دي ذكريات، قلنا نشترك برضو، انت اوقات تحبوا تعيشوا في الذكريات. وقت احداث بورسعيد، في بورسعيد على الهوا كده على المنصه مع اصدقاء الدرب زمان، حقيقة منهم السمر، حقيقة زي تحية الفنان الكبير والرائع عمرو واكد. وقت احداث بورسعيد وعلى رؤوس الاشهاد في بورسعيد ذات نفسها، والعسكر بيحيط بينا من كل مكان. احنا في مشهد عبثي، يعني ما حدش كان يتخيل ان الناس تقوم بثوره عشان تغير البلد، يركبوهم الحلزونه اللي ركبناها طول السنه والشهر اللي فات. حقيقه كل خطط المخابرات اللي من اول ما بقى في حاجه اسمها مخابرات في العالم اتطبقت علينا، ما سابوش خطه ما عدوهاش علينا. بدات بالفتنه الطائفيه زي ما نوره قالت، لا هو مش نافعه ومش واكله. بدات باستفتاء دستوري يقسم البلد، ويتقال اللي يقول يبقى مسلم، واللي ما يقولش لا، واللي يقول لا يبقى مسيحي، وقصه حضراتكم عارفينها تماما. تحيه للجيل اللي بيشهد الثوره من اولها، تحيه للجيل اللي احنا هنكمل، عشان ابدا على مستواي الشخصي مش هقدر استحمل ان ابني بعد 15 ولا 20 سنه يقعد معايا ويقول لي ما كملتوهاش ليه يا بابا. مش هنقبل ده، ومش هقبل فصل في التاريخ لماذا فشلت الثوره المصريه. بدات وستستكمل باذن الله. المهم الاعلامي استاذي حمدي الكنيسي اتكلم، ويجب ان نستمع جميعا. قال ايه؟ له معي قصة
انا كان ليا دور في تعيينه في اذاعه الشباب والرياضه. طب كفايه بقى ان احنا كده نزعل من حضرتك. لا وكان كويس جدا، وانا باجزم انه لا هو اخواني ولا يحزنون. امال يا فندم اللي حصل بقى انا بقول لك ما هوش اخواني وباجزم ده، ان هو ما عرفش يتراجع، سقط وفشل انه يتراجع. سقط الاول باغراء بقى العمل في القناه اياها وبالايراد والدولارات والريالات، شويه شويه بقى يقع، يجي يتراجع مش عارف يتراجع، وصار اسيرا لخطأ وقع فيه ومش عارف يتراجع. يعني معتز مصر دلوقتي في فخ لا عوده. انا اعتقد لسوء الحظ وللاسف ان هو يعني مش عارف يعملها. في غيره وانت تذكر مش هقول اسم مين، في رجع وقال يا جماعه وتاب واستتاب وقال انا اخطأت. هو يعني فاتته اللحظه دي. يا اخي اللحظه دي ما قدرش يقفشها كويس، الحمد لله. هو طبعا بيتكلم استاذنا استاذ حمدي الكنيسي نقيب الاعلاميين الحالي، مش هو نقيب الاعلاميين استاذ حمدي ولا ايه يا جماعه؟ تقريبا بيتكلم على اللحظه اللي قفشها الاعلامي الكبير طارق عبد الجابر، ودي قفشه يعني كانت لحظه رائعه جدا. فانا ما لحقتش اقفش في اللحظه دي، معلش الحياه فرص وللاسف ما لحقتش الفرصه دي، يمكن تتعوض. كان في رساله، دي بقى الحكايه كلها وجهها ليا، اللي جايب لك الحته دي عشان الحته دي، بس كانش ينفع اجيب الحته دي من غير اجيب الحتت اللي قبليها. كان في رساله وجهها ليا استاذنا استاذ حمدي الكنيسي، محتاج ان حضراتكم تسمعوها معايا. طب فادي ما توجه له رساله، يعني ما دام حضرتك كنت استاذه وكان ليك دور في تعيينه في الاذاعه، ان انت كنت احسن بكثير جدا مما انزلقت اليه، وبرضه مصر قلبها كبير جدا طبعا، وممكن تفتح لك صدرها وترجع تاني، ولما ترجع انت هتكون دليل ادانه لقطر ولشغلها. انا ارجو ان يكون معتز بالتحديد حد وصله هذه الرساله، ويا رب يعني. طب ما يجي هنا يا فندم ويهاجم، ايه المشكله؟ مفتوح. طب ما في هنا عندنا قنوات وفي اراء ما شاء الله بتتقال زي ما عاوز. كتير بنقول الحكومه شايفه شغلها وفي وزراء فاشلين يعني. حقيقه يعني اربق بالاستاذ حمدي الكنيسي حقيقة. يعني انا احيانا كده بيبقى صعب، في ناس كده يعني صعب انك تتكلم عنهم. على فكره استاذ حمدي الكنيسي في الاذاعه يعني كان من الناس الشخصيات القليله جدا اللي الناس بتجمع عليها. فضل الاذاعه حقيقه عليها بعد الله عز وجل فضل كبير جدا، لان دي على الهامش كده عشان حضراتكم تعرفوا في تقديرنا المتواضع، لما تبدا من الاذاعه بيفيدك في مشوارك بعد كده الاعلامي كتير قوي، لانك لما تستطيع ان تثبت اقدامك وانت تعمل كمذيع اذاعه وتوصل للناس انت عايزه وتحقق حاجه بمجرد الصوت، فستتجاوز وربنا هيكرمك بآفاق بعيدة حقيقة لما يبقى صوت وصورة، لأنك بتبقى كل أدواتك مركزة في الصوت، فبتحقق حاجات كتيرة جدا غير الاهتمام بالشكل والحاجات دي. فتحية للإذاعة المصرية بجد. ده بالنسبة لأستاذ حمدي، أنا مش عارف أقول عليه إيه، إنما عجبتني قوي حتة ما ترجع ونعرض كلنا مع بعضينا، يعني كلنا مع بعضينا بقى ونفق من جوه. ما نافق فيها إيه؟ انت ايه ازيد منك؟ عندك ايد ازيد مننا؟ ارجع كلنا نقعد كده مع بعض، وانت تنافق وانا اعرض، انت حته وانا حته، ونساعد بعضين، مفيش اي حاجه. انت ليه كده؟ اشتم في الحكومه بس. قال له المذيع، قال له ما احنا اهو بنقول على الوزراء. اشتم في الحكومه، اشتم في الحكومه. ومصر صدرها كبير، وانا بالنسبه يعني حقيقه بقول لمصر معلش، بالنسبه لصدر مصر ارجوكم، دي مواضيع حساسه، انا مش عايز اي حاجه غير من مصر، ولا صدرها ولا ظهرها، غير انها تكون بخير، تكون مصر ابيه حره ديمقراطيه حقيقه، نكون بني ادمين. تحيه للرساله حقيقه. يعني فصلتني الضحك زي ما بيقولوا. بمناسبه المقاومه ومشهد المحله النهارده وقابلوا الوراق، بيقولوا لي ما ردتش عليه، يعني انا مش عارف انا المفروض ارد اقول ايه، يعني المفروض اقول ايه للحكايه. يعني يا جماعه يعني لو في رد، لو في ناس يعني بعض الزملاء مستنيين رد، لو في رد فاحنا حقيقه في تقديرنا المتواضع في اكتر اللحظات اللي ربنا انعم علينا بيها نعيم ما بعده نعيم، ربنا يثبتنا عليها في افضل اللحظات، ودعواتنا المستمرة أنا وزملائي إن ربنا يثبتنا على الحق، دعواتنا المستمرة يوميا أننا نظل صوت الحق أو صوتا من أصوات الحق.
ربنا يثبتنا عليها بعيدا عن الريالات. هي مش عايز اخش في حوار مع استاذ حمدي واقول له استاذ حمدي يعني رمي التهم جزافا والريالات وقطر والكلام ده، يعني نربأ بك من هذا. ها مثلا الفنان احمد حمدي ليه وجهه نظر محتاجين نسمعها كلنا، قال لي طب ما تخليهم يجوا نعرض كلنا من هنا مثلا وتعالى نتفق هنا. يعني في حلول تانية كتيره غير انك تبقى طارق عبد الجابر. يعني حقيقه ربنا ما يكتبها على حد، ربنا ما يكتبها على حد. ونقطه بالنسبه للاستاذ طارق، ونقطه يعني ما زلنا نقبض على الجمر على اشياء كثيره جدا والله العظيم عشان هي لله. على ذكر الصمود، في اشتباكات حصلت والرجاله في قريه الحجايزه في محافظه الدقهليه، والامن ضرب قنابل مسيله للدموع. ايه اللي حصل؟ القريه دي الناس قطعوا الطريق. ليه؟ لان الميه قطع عليهم لفترات طويله جدا، فهم كبني ادمين ما قدروش يستحملوا قطع الميه. استاذ معتز تحياتي، انا واحد من اهالي الوراق، الجيش بيهددنا انه هياخد بيوتنا بالعافيه. عشان كده تحياتي لحضرتك. قلت في المقدمه القصه انتهت في الوراق والمحله، قلت لكم ابدا. القصه بدات وقلت تحديدا لسه قايل انه اذا كانت الوراق والمحله بيحتاجوا لدعواتنا ووقفنا معاهم بالامس، فالنهارده وبكره فرض عين على الجميع مسانده المحله والوراق، لان القصه بدات ما انتهتش. اتمنى برجو ان هذه الكلمات توصل لكل الناس اللي تبعت على البث. واحنا نقدر نعمل ايه؟ واحنا نقدر نسوي ايه؟ الحل ايه؟ الاجابه الوراق والمحله. الاجابه الوراق والمحله. سامعني يا استاذ يا اللي هناك، سيب الايباد سامعني. الاجابه الوراق والمحل. امبارح اتكلمنا، تحيه للاهالي، بس قبل ما نعدي على الاهالي دول، ناس عطش موتهم وتعب عيالهم، بيطالبوا باقل الحقوق. بيتحرق ما تشربش ليه؟ الميه محتاجينها. بنعمل العاصمه الجديده، بنعمل الاوكتاجون للسيد صدق صبحي ولنسيب السيد الرخيص. اوكتاجون، الناس مش لاقيه ميه ولسه تسد. لا ما يتكلموش بالجزمه. احنا في حكم عسكري. القاهره الجديده تشرب والقطاميه هايتس والعاصمه حقيقه الجديده تشرب، انما دول ما يشربوش ما يهتموش، فيجي يتكلموا يتضربوا بالقنابل. ما ينفع. سكوتك لن يعني الامان، لن يعني النجاه. صمتك وذلك لن يعني ابدا انك هتعيش. العيشه ما اسمهاش عيشه وانت مذلول، بتبقى ميت، عايش كانك ميت. العيشه كحر هي الوحيده اللي ممكن يطلق عليها عيشه. امبارح اتكلمنا عن زياره مربي الاجيال محمد صبحي والهام شاهين، اللي ايه الموجهه، الست الموجهه زي ما قال لها مفتي الجمهوريه السوري حسون ولا حسون بالنون ولا بالب؟ النون. حسون المفتي الجمهوريه السوري قال لها يا ست الموجهه، يعني انا مش عايز اقول لك حاجه، سيبك انت من اي حاجه. افلامك ما شاء الله على افلامك، قد ايه العظه والعبره. انت عارف دايما بيبقى فيه عظه وعبره حقيقه بتلفت انتباه الشباب من سن 14 من 15 سنه ل 18 19 سنه، بيبقى عندهم عظات وعبر كتيره جدا بياخدوها. بيبقى اكتر ناس محتاجين عظه هنا، عبره هنا، وبيلاقوها الحمد لله في افلام الست الموجهه. المهم مش دي قصتنا. ربنا كل واحد يعمل اللي هو عايزه. المهم امبارح استعرضنا زياره موجه الاجيال وموجهه الجيل لبشار. محمد صبحي طلع بيان، الفنان الكبير. تعالوا نقرا قال ايه. بيان هيعجبكم قوي. صفحته الرسميه: نعم سافرت الى سوريا ولم اسافر الى اسرائيل. يا ولا يا جامد يا دكر يا امام المفنانين والممثلين. لا يا راجل. نعم سافرت الى سوريا الغاليه، ده الدمعه بدات تقرب. معرض دمشق الدولي وجه لي الدعوه وفنانين كثيرين واعلاميين.
حقيقه الثلاثه المعروفين يعني استاذ محمد صبحي والهام شاهين واللي استجابوا للدعوه، والاستاذه بوسي شلبي، ولفيف من ممثلات الدرجه الرابعه والخامسه. انا امبارح انا اسف قلت الثالثه والرابعه، لا هي الرابعه والخامسه. تمام، دول اللي وافقوا على الدعوه. لم يوجه لي الدعوه نظام، وعند هنا ضحك حقيقه مخرج هذا البرنامج ضحكه وصلت الى عنان السماء عندما لم يوجه لي النظام. ده دعوه شعبيه مش النظام. ماشي ماشي يا صبحي، كل حاجه هنرد عليها دلوقتي، ولكن استشعار شعبي. استشعار اللي وجه ليه النظام ده حاجه جديده يا جماعه. في جهاز استشعار شعبي بيعمل كده زي الاريال بتاع بالظبط الكفته بتاع ابو عاطي. جهاز الاستشعار الشعبي ده قام عامل تيت تيت، فجاه الشعب كده حاطط 3 اجهزه استشعار شعبي، واحد عند سوق الحميديه حقيقه اللي راح سوق الحميديه، وواحد عند باب تومه وسوق باب تومه طبعا افضل يعني كتير بالنسبه يعني افضل، بعدين نبقى نحكي على باب تومه حقيقه، والصالحيه حقيقه بحكي لكم. حقيقه كانت طبعا سوريا في القلب بكل تاكيد، وانتم فاهمين الفرق تماما بين سوريا الشعب وسوريا الحبيبه وبين النظام المجرم. طيب قال لك فجهاز الاستشعار ده، بس عشان قبل ما نعدي الحكايه، في 3 اجهزه استشعار محطوطه في سوريا، فتقريبا اتحركوا من يومين عملوا تيت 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 فلقطوا، فطلع ان جهاز الاستشعار ده استشعر ان الشعب السوري عايز يدعو محمد صبحي، فهو نتيجه لطلب جهاز الاستشعار راح لسوريا هو وماما الهام وماما مين وماما بوسي. تمام. وقد مست المصريين قبل فالمعارضين، هو بيرد بقى، فالمعارضين او بعض المنحطين اخلاقيا غضبوا لاني زرت سوريا. اذا كنتم سوريين رافضين للنظام فالاولى والاشجع بكم تذهبوا لتغيير النظام، اما اذا كنتم غير سوريين فعليكم تتركوا النظام لاهل البلد هم كفيلين به. ذهبت باقتناع اساند الشعب السوري الذي عانى من الدمار والويلات ما اعرفش ايه، ذهبت لاشاركهم فرحتهم وهم يحتفون بي انني حققت رغبتهم لكي اتواصل معهم. لقد زرت سوريا سنويا حتى 2010 لم يغضب احد. شفت بقى الفرق اهو يا كبير اهو. فلماذا لا تقبلون ان اعبر عن حبي لشعب سوريا وحرصي على سوريا الا تنهار او تقسم؟ نعم نعم، انا كمصري كما احترمت جيش بلدي في حربه مع الارهاب الاسود وحمى مصر من التقسيم، كذلك انا كعربي اتمنى ان تتمسك سوريا وتعبر المؤامره العلميه لتقسيمها وتهجير شعبها. دي نفس طريقه تفكير. تخيل انت لما تصدم بعد كل هذه السنوات، نفس طريقه تفكير معلم الاجيال محمد صبحي هي نفس طريقه تفكير الموجهه الهام شاهين. وسبحان ربك، سبحان ربك الذي يسأل ولا يسأل. الحمد لله. كذلك انا كعربي ان تتمسك سوريا. نعم ذهبت الى دمشق اكراما لشعبها وقابلت الناس في الشوارع، لقد بادلوني الحب بصفحتهم، وزي ما قال لك في الاخر هو ما قابلش النظام. حقيقة النظام ده امبارح النظام ده امبارح كان بيقتل يعني ثلة من المواطنين السوريين في نفس يوم اللي النظام كان بيحتفي بيك فيها. قال لك ما قابلتش النظام، ما قابلتش بشار. ونجاح العطار دي مين؟ نجاح الموجي ولا مين؟ مين دي نجاح العطار دي يا صبحي؟ صبحي يا استاذ صبحي يا معلم الاجيال يا نيازي، قول له نجاح العطار دي نائبة مين؟ دي نائبة مين؟ اوعى تقول لي نائبة الشعب. دي نائبة عن بشار، دي النائبة بتاعت بشار. نجاح العطار دي اللي انت حقيقة سعيد ايامها سعادة وانت بتستقبلها، دي الدراع اليمين بتاع بشار. والمفتي ده مين؟ حسون ده مين؟ ده مفتي بشار. اوعى تقول لي مفتي الشعب السوري. ازعل منك قوي يا صبحي، ازعل منك قوي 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 يا استاذ محمد صبحي. ازعل منك قوي انك تحاول تقرطس الشعب وتقول له اصل ده الشعب واصل اللي داعين النظام. ما توريني الحته. النهارده نزلت قذيفه على ذكر بس الاستاذ محمد صبحي اللي بيحاول يستنطع شعب رفعوا فوق الرؤوس وحطوا في هذه المكانه من فلوسه. الشعب ده من فلوسه وعرقه حط صبحي في هذه المكانه عشان يجي صبحي يفقعه اكبر مهموز ويحاول يقرطسه ويقول له اصل انا كنت في ضيافه الشعب. شعب يا ابو الشعب، شعب يا ابن الشعب. مش انت اللي بتقول كده في المسرحيه؟ تعالى بقى افرجك امبارح النشره اللي جبتها لك في المقدمه عشان تعرف قد ايه هؤلاء بيتحدثوا وكانهم يتحدثون مع انطاع، مع كأن الشعب المصري ده مغيب.
قول لي بقى صبحي ممكن يقول ايه على التلفزيون الحكومي السوري واللي طلع قال ايه على خبر زيارتك انت وقرنائك. اسمعوا التلفزيون الحكومي السوري بتاع بشار بيقول ايه على صبحي وال اسمهم ايه اللي هم كانت الجورنال مسميهم ايه، الحبيشه ولا اسمه الشبيحه اللي معاه اللي راحوا سوريا. اسمع التلفزيون الحكومي كده عشان تعرف ان صبحي بيقرطس الشعب. استقبل وزير السياحة المهندس بشر يازجي وفد الفنانين المصريين القادمين إلى سوريا للتأكيد على حتمية انتصار سوريا ضد الإرهاب التكفيري ولزيارة معرض دمشق الدولي في دورته 59. المهندس يازجي أكد للوفد أن نجاح إطلاق المعرض بمكانه وزمانه هو دعوة للعالم أجمع أن يرى السورية الحقيقية. هذا العرس في هذا الوقت أعطى لنا طاقة إيجابية وأعطى للنظام طاقة تعريضية. هكذا استخدمك النظام زي ما بيستخدم مناديل كلينكس بالظبط. هكذا استخدمك السفاح بشار اللي انت قابلت النائبة بتاعته ست نجاح. هكذا استخدمك النظام وانت تعلم ان النظام استخدمك، واللي سافروا معاك عارفين النظام استخدمهم، ولا في الشعب السوري عارف ان النظام استخدمك، والشعب المصري عارف ان النظام استخدمك، والصبحي طالع يقرطس الشعب. هكذا استخدمه اللهجه بكل وضوح. هو ده معرض دمشق. ايه يا ابو معرض دمشق؟ وريني الجمهور وهو مشحون في العربيات زي اقسم بالله مع كل الاحترام والتقدير الشعب السوري فوق دماغي ودماغ اي عربي زي كل الشعوب العربيه. ادي الشعب مشحون في جرارات زي ما احنا بنشحن يوم العيد الذبايح. ادي المنظر، راحوا يعملوا اللقطه زي ما احنا بنشحن الناس عندنا تعمل اللقطه. ده معرض دمشق الدولي يا صبحي بعد كل هذه السنوات. حقيقه يعني شوف اللي عمله الفنانين كلهم كوم، واللي عمله استاذ صبحي واستاذ دريد لحام، الاستاذين الكبيرين دريد لحام وصبحي. عايزك تنسى اللي بيعملوه من ساعه الانقلاب العسكري ومن ساعه قتل الشعوب العربيه سواء الشعب السوري او الشعب المصري. عايزك تنسى